أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون. ومن آياته أنك تراهم خاشعة فإذا أنزلنا عليها اهتزت وربت. إن الذي أحياها لمحيي إنه على كل شيء قدير. إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفى علينا. أفمن يلقى في النار خير أمن يأتي آمنا يوم القيامة. اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. تنزيل من حكيم حميد. ما يقال لك إلا قد جئت رسل من قبلك. ما يقال لك إلا قد جئت رسل من قبلك. ما يقال لك إلا قد جئت رسل من قبلك. ما يقال لك إلا قد جئت رسل من قبلك. ما يقال لك إلا قد جئت رسل من قبلك. إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم. ولو جعلناه قرآنا عجلا لولا فصلت به. ولو جعلناه قرآنا عجلا قالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آياتنا وهو عليهم أولئك ينادون من مكان بعيد. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. إليه يرجع الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها ما تحمل من أنثى وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه. ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد. وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما
فيئوس وقنوط ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذه وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض بجانبه وإذا مسه الشر يذود دعاء عريض قل أرأيتم إن كان من عند الله كفر ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد سنريه آياتنا وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكن بربك أنه على كل شيء شهيد ألا